السلام عليكم اخواني اخواتي ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي ان شاء الله غادي يكون لا سويت تاع الفيديو تاع لا فيديو اللي شفنا لا ديرنيير فوا كونسيرنون لي هاشور. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني للماشين، نتمنى تبارطاجيو مع صحابكم. دونك لا غادي نبدا tout d'abord un petit rappel concernant le montage اللي شفنا la dernière fois تاع لي هاشور سيري. دونك في لي هاشور سيري دونك خدمنا ان مونتاج. دونك لي هاشور سيري série. Donc خدمنا un montage اللي كان normalement un interrupteur comme ça H, voilà, مع une diode, ou bien sûr كانت la charge اللي هي inductance مع résistance مع un générateur. Voilà, donc درنا L R E وهنايا كانت لا ديود D. donc là كانت V D وهنايا كانت لا tension V et là la tension I. donc حنا درنا les allures la dernière fois. donc هنايا VH. voilà, donc حنا درنا les allures la dernière fois. donc غادي نعاود جوست نفكر ب les équations اللي لقينا. donc لقينا U moins VH moins V égale à 0. ولقينا V plus VD égale à 0. ولقينا U moins VH plus VD égale à 0. donc هاد لا بارتي هادي ماشي غادي نعاود فيها مي غادي نكمل لوندولاسيون دو كورون. دونك باش نحسبوا لوندولاسيون دو كورون في ان هاشور سيري دونك خصني ضروري نلقى لو كورون. دونك هنا كنا لقينا لا فالور موين بالنسبه لهاد لو مونتاج. لقينا لا فالور موين تاع في لقينا لا فالور موين تاع في هي الفا يو avec الفا هو لو رابور سيكليك بيان سور. لقينا هاد لا فورمول هادي. دونك لا غادي نزيد بالنسبه لي كورون. نورمالمون عندي واحد لو كورون هنا اي اش وهنايا اي دي. دونك لو كورون اي غادي يساوي اي اش بلس اي دي. فوالا. دونك الا جينا نخدموا بلي انترفال دونك عندي من 0 لالفا تي. انا لي زيبوتيز اللي خديت سي كو من 0 لالفا تي خدينا اش فيرمي و دي اوفير، ومن الفا تي لتي خدينا اش اوفير و دي فيرمي. دونك قلنا من 0 لالفا تي اش فيرمي و دي بلوكي. هادشي اللي كنا شفنا ensemble. d'accord. donc هنا غادي نحط لي كورون. donc H fermé. donc le courant IH غيساوي هو le courant I و le courant ID égale à 0. donc إلا عوضت في هاد ليكواسيون donc غادي نلقى ID كتساوي 0 donc I كتساوي IH. في الانترفال الثاني الفا تي donc لقينا درنا بان اش اوفير معنيتها ان اي اش كتساوي 0 و دي باسونت معنيتها ان لو كورون اي كيساوي اي دي. دونك من غنرسموا لا لور تاع لو كورون. دونك لو كورون هنايا عندي اون بوبين سو كي في من كنسد اش لو كورون كيتشارجا دونك هاد لا بوبين ال كتشد لو كورون دونك كتمشي حتى لون فالور ماكس. من كنحل اش لو كورون في هاد لا بوبين كيدوز اترافير لا ديود دونك c'est-à-dire qu'il se décharge à travers la bobine. donc غيكون عندي واحد لي دو فالور دونك اي مين و اي ماكس فوالا. دونك اي مين و اي ماكس عندي الفا تي وعندي تي. دونك قلنا من 0 لالفا تي لو كورون كيمشي من المين للماكس. فوالا. ومن الفا تي لتي لو كورون كيمشي من الماكس للمين ainsi de suite. دونك جينا تنشوفوا لو كورون اي دي و اي اش. دونك هنا لو كورون اي دي و اي اش.
دونك اي دي اي اش تا هما بيان سور غنرسمهم على حساب هاد لي زانترفال. دونك هنا الفا تي وبيان سور في لوتر كوتي سي تي تي. دونك قلنا بان اي دي كتساوي زيرو في هاد من زيرو لالفا تي في بان لا ديود الي بلوكي، ومن الفا تي تي كتساوي اي. دونك من الفا تي تي كتساوي اي. شحال كان عندنا لو كورون اي في الفا تي كان هو اي ماكس. دونك اي دي هي اي ماكس. دونك غنمشي من الماكس للمين. دونك فوالا ديال لا لور تاع لو كورون عاوتاني غيمشي للزيرو وغنطلع الماكس انسي دو سويت. دونك بالنسبه لاي اش، دونك اي اش كانت من الفا تي تي كانت زيرو. علاش؟ حيت الانتربتور اوفير، وكانت من زيرو لالفا تي هي اي. دونك هنايا في الزيرو سي اي مين وفي الفا تي سي الماكس. دونك غيمشي كومسا وغينزل زيرو، عاوتاني غيطلع للمين يمشي للماكس وينزل. دونك هادو الا درت لا سون تاع هاد لي دو هي من زيرو لالفا تي، دونك غادي نلقى نفس لا فورم تاع لو كورون اي. دونك هذا سيتي جوست ان رابيل كونسيرنون لو كورون. بيان سور باش غنحسب لو كورون غنتبازا على اون اوتر فورميل اللي هي هاد في هادي شنو كتساوي. هاد في كتساوي ار اي فوالا بلس ال دي اي سور دي تي بلس او. دونك حنا بغينا هاد لو كورون اي، بغيت هاد لو كورون اي، دونك خصني نحل هاد ليكواسيون ديفيرونسييل. دونك حنا من زيرو لالفا تي دونك غادي ناخد في ورقه اخرى. دونك هنايا قلنا من زيرو لالفا تي لقينا بان في كتساوي او فوالا كتساوي ار اي بلس ال دي اي sur dt plus e. D'accord? دونك لا غنحاول نحل هاد ليكواسيون باش نسامبليفي لو كالكول. غناخد ال كبر بزاف من ار. دونك سو كي في هاد لو تيرم هذا غيولي نيغليجابل، يعني اي غتولي ليا هي ال دي اي sur dt plus e. فوالا بلس او. دابا حنا شنو بغينا؟ حنايا تنقلبوا على هاد لو كورون اي. وعلاش؟ باش نكالكولي واحد دلتا اي اللي كتسمى اي ماكس موان اي مين. هاد دلتا اي كتسمى اندولاسيون دو كورون. دونك شنو لو رول تاعها؟ لو رول تاعها هو انني نديمونطري ولا نلقى هاد لي فالور الماكس والمين. دونك شنو غادي دابا لوبجيكتيف شنو غندير؟ انا لوبجيكتيف تاعي هو هاد دلتا اي، يعني اي ماكس و اي مين. غادي ناخد دو فالور، غادي نلقى دو زيكواسيون، وحده من زيرو لالفا تي وحده من الفا تي لتي وجوج لي زانكوني. يعني غتكون عندي معادله بجوج لي زانكوني، معادله بمجهولين. داكوغ؟ دونك لا غادي نجي وغادي ناخد غنرجع لهاد ليكواسيون. دونك غادي ندير u موان او وغادي نقسم على ال سور ال وغادي نضرب فوا دي تي غتساوي ليا دي اي. فوالا دونك حنا هاد اي لا رجعت لا كورب هنايا، هاد اي هي مستقيم. معادله مستقيم شنو هي نورمالمون كنعرفوا هي ا اكس بلس بي. دابا انا خدامه بالنسبه لو طون، دونك غتكون عندي هي ا تي بلس بي، هي ا تي بلس بي. داكوغ؟ دونك الا درت لانتيغرال اشنو غيعطيني؟ غتعطيني هي u موان او سور ال فوا واحد لو طون بلس واحد لا كونستانت كتساوي اي. دونك هذه هي معادله مستقيم. داكوغ؟ وغادي نبدا نعوض. دونك حنا اش كنعرفوا بان في الزيرو لو كورون كيساوي المين وفي الفا تي كيساوي الماكس. هادو غنعوض بهم. دونك عندي غنكتب ا تي ايغال زيرو اي كتساوي اي مين، و ا تي ايغال الفا تي اي كتساوي اي ماكس. دونك هنايا هاد جوج غيعطيوني جوج المعادلات. دونك غتعطيني اي مين غنعوض بهادي. دونك اي موان او سور ال فوا زيرو بلس كونستانت كتساوي اي مين.
l'autre غتعطيني U moins E sur L fois alpha T plus la constante كتساوي I max. Voilà. D'accord. Donc حنا نقدر من الاول نخرج لا كونستانت غتساوي لي هي ايمين حيت هاد لو تيرم غيمشي وهاد ايمين غنعوضها هنايا. دونك غتولي عندي دونك من الاول كنخرج لا كونستانت كتساوي ايمين حيت هاد لو تيرم كيمشي. دونك اول حاجه هي ايمين كتساوي لا كونستانت و جو رومبلاس في هادي هنا في هاد ليكواسيون هادي غندير حداها ايطوال. دونك غادي تعطيني U moins E sur L alpha T plus I min كتساوي I max. كتساوي I max. دونك I max moins donc I max moins I min كتساوي U moins E sur L alpha T. دونك هذه هي دلتا I. دونك احنا خرجنا ليكواسيون الاولى. غندير نفس الحاجه بالنسبه للانترفال الثاني. دونك بالنسبه للانترفال الثاني دونك شنو عندي من الفا تي. دونك عندي بالنسبه للانترفال الثاني من الفا تي حتى تي. دونك عندنا لا طونسيون في كتساوي 0 كتساوي هادشي خرجناه في لا فيديو الاولى ار اي بلس ال دي اي sur dt plus e. دونك هاد لو تيرم قلنا غيمشي. غتبقى ليا ليكواسيون شنو فيها هاد او ندوزها للجهه الاخرى غتبقى ليا موان او سور ال فوا دي تي كتساوي دي اي. دونك غير اون سامبليفيكاسيون هاد لو تيرم نردو لوطخ كوتي ونقسم على ال ونضرب في دي تي. دونك ليكواسيون اشنو غتساوي moins E sur L fois T plus une constante كتساوي ليا لو كورون I. وغنحاول نحل هادي. دونك هنايا كيف قلنا عندنا جوج لي فالور. دونك غنحط هادي حداياهن. دونك لا قلنا اش كيبان لينا في هاد الانترفال الثاني. دونك في الانترفال الثاني من الفا تي لو كورون كيساوي الماكس وفي تي كيساوي المين. دونك هاد جوج غنعوض بهم في هاد ليكواسيون هادي. دونك غندير ايسي ا تي ايغال الفا تي. دونك لقينا لو كورون اي ايغال اي ماكس و ا تي ايغال غران تي. دونك لو كورون اي كيساوي اي مين. هاد ليكواسيون هادي الاخرى دونك غنجي je vais simplifier. دونك شنو غادي تعطيني جوج المعادلات. دونك لا غندير moins E sur L alpha T plus la constante كتساوي I min كتساوي I max. و l'autre غندير moins E sur L fois grand T plus la constante كتساوي I min. دونك ديريكتومون الا درت هادي ناقص هادي غنلقى دلتا اي. دونك هاد ليكواسيون ناقص هادي. دونك دلتا اي شنو غتساوي اي ماكس موان اي مين. دونك شنو غتعطيني غتعطيني موان او سور ال الفا تي بلس كونستانت بلس موان هادشي كامل موان مع الموان تولي بلس او سور ال فوا غران تي. دونك قلنا موان هادشي. دونك هنا غتولي موان ناقص لا كونستانت. دونك غتمشي ليا لا كونستانت مع لا كونستانت. دونك شنو غتبقى ليا في ليكواسيون غتبقى ليا غنعمل ب او سور ال غتبقى ليا او سور ال فاكتور دو تي موان الفا تي. دونك ديريكتومون هذه هي دلتا اي. دونك هنايا دونك عندي جوج لي زيكواسيون. دونك عندي جوج لي زيكواسيون بدو انكوني. دونك لقينا دلتا اي لقينا اي ماكس في الاول موان اي مين. في لا فورمول الاولى هي اي موان او سور ال فوا الفا تي. ولقينا في الثانيه اي ماكس
moins يمين كتساوي E sur L فاكتور دو غران تي موان الفا تي. دونك هنايا عندي جوج معادلات بجوج المجهولين. دونك غيكون غير يكون عندي لي فالور تاع هاد لي تيرم هادو ونقدر نلقى اي ماكس و اي مين. بحال دابا ندير اي ماكس هادي زائد هادي ولا هادي. دونك هنايا اي ماكس دونك لي دو تيرم دونك بلي دو زيكواسيون دو انكوني غنقدر نلقى اي ماكس و اي مين شحال كيساويو. دونك نتمنى تكون هاد لا فيديو يعني وراتكم الطريقه كيفاش كنحسبوا لونديلاسيون تاع الكورون. N'hésitez pas à partager, n'hésitez pas à me laisser des commentaires. Wassalamu alaikum.